أناشيد كثيرة، ألعاب مثيرة مع تطبيق عالم مرح. حملوه الآن. كان في مرة أرنوب قاعد مبسوط لحاله، عم ياكل خس وعم ياكل جزر اللي بيحلاله. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ افتح لي الباب يا أرنوب، أنا جارك الطيوب. لا ما رح أفتح لك، لا. يلا افتح، دق دق دق. انت ثعلوب الشرير، عرفتك من صوتك الخمير. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ افتح لي الباب يا أرنوب، أنا جدو الطيوب. لا ما رح أفتح لك، لا. يلا افتح، دق دق دق. انت ثعلوب المكار، شايف اسنانك الكبار. كان في مرة أرنوب قاعد مبسوط لحاله، عم ياكل خس وعم ياكل جزر اللي بيحلاله. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ افتح لي الباب يا أرنوب، أنا البياع الطيوب. لا ما رح أفتح لك، لا. يلا افتح، دق دق دق. انت ثعلوب الجوعان، عرفتك من ديلك كمان. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ افتح لي الباب يا أرنوب، أنا تيتا يا أرنوب. لا ما رح أفتح لك، لا. يلا افتح افتح، دق دق. انت ثعلوب الشرير وأنا أذكى منك بكتير. برافو برافو عالأرنوب، ما بيفتح الباب الغريب، وثعلوب روح جوعان وأرنوب بيضحك فرحان. عصفور بيحكي ماما وين، عم يبكي وقلبه حزين، ضايع منها وخاف كتير وينادي عليها المسكين. ماما ماما بكل مكان وأنا شفتها بين الأغصان، أخدته عندها في الحال، حضنوا بعض بكل حنان. مين فينا كتير حنون؟ لا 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 لا، الله بحبنا هيك نكون. لا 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 لا. لما أرنوبتنا اليوم جابت أرنوب صغنون، لما قربت عليها خافت مني وبدها تقوم. كل حب حنيت عليها، جزرة وخسة بطعميها، بحسسها بجو الأمان، ما بأذيها وبحميها. مين فينا كتير حنون؟ لا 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 لا، الله بحبنا هيك نكون. لا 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 لا. والقطة الصغيورة صارت إيدها مكسورة، عم تتوجع يا حرام، حزينة ومش مسرورة. رح عالجها شوي شوي وبجيب لها حد المي، حتى تقدر تمشي منيح، بساعدها وبحملها بدي. مين فينا كتير حنون؟ لا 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 لا، الله بحبنا هيك نكون. لا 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 لا. كلب صغير كتير تعبان، بده مي ومش لقيان، طول اليوم وعم يلهث، عطشان كتير عطشان. جبت له مي بصحنه وسقيته شوية منه، ارتوى شاكر الله كتير، جزينا الخير يا رب عنه. مين فينا كتير حنون؟ لا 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 لا، الله بحبنا هيك نكون. لا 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 لا. نبتة نبتة بنزرعها، تطرح خير بكل الأرض، بتخلي الدنيا خضرا، تعطي الثمر الما بينعد. نبتة نبتة بنزرعها، تطرح خير بكل الأرض، بتخلي الدنيا خضرا، تعطي الثمر الما بينعد. بذرة صغيرة أعتني فيها بهالتربة وشو راح يصير؟ شوية. شجرة كبيرة كتير، بذرة صغيرة أعتني فيها بهالتربة وشو راح يصير؟ شوية مي وضي الشمس بتصير شجرة كبيرة كتير. بنزرع وبنجني الخيرات، قمح بيعطي خبز كتير، وفواكه والخضروات تأثيرها عالصحة كبير. نزرع وبنجني الخيرات، قمح بيعطي خبز كتير، وفواكه والخضروات تأثيرها عالصحة كبير. يلا نزرع يا حلوين، خير يفرح هالمساكين، ازرع خير بتلقى خير وحسناتك بتصير كتير. يلا نزرع يا حلوين، خير يفرح هالمساكين، ازرع خير بتلقى خير وحسناتك بتصير كتير. جزر وبندورة وخيار، خضروات مفيدة كتير، توت ومانجا وبرتقال، فواكه بنحبها أكيد. جزر وبندورة وخيار، خضروات مفيدة كتير، توت ومانجا وبرتقال، فواكه بنحبها أكيد. نبتة نبتة بنزرعها تطرح خير بكل الأرض، بتخلي الدنيا خضرا تعطي الثمر الما بينعد. هل قمتم بتجربة تطبيق عالم مرح؟ ليس بعد؟ يوجد عليه العديد والعديد من الأناشيد والألعاب الترفيهية والتعليمية للأطفال. حملوه الآن.